السلام عليكم مشاهدي الكرام، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بوصفه جديده غاتو كلاسي بالنكهه ديال الحامض. نتمنى ان وصفه اليوم تنال الاعجاب ديالكم، ونتمنى انكم تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. كمرحله اولى غنحضروا جينواز اللي غنحتاج فيها 4 البيضات بدرجه حراره الغرفه. غنحتاج كذلك 200 غرام ديال السكر اللي كيعادل 10 ديال المعالق كبار، معهم قبيصه ديال الملح لتصحيح الذوق. كذلك غادي نحتاج 200 غرام ديال الدقيق الابيض، اي ما يعادل 2 الكيسان د العنبه. عندي قشور نص حامضه وعندي عصير نص حامضه. انا غناخذ اناء اللي غنخدم فيه. هنا انا غادي نطرب البيض وغنبقى نضيف عليه السكر مي دفعات. ما غاديش نضيف السكر دفعه واحده، ولكن غادي نضيفه على دفعات. هنا بعد ما تضاعف الحجم ديال البيض، هنا البنات ضروري من انكم تضربوا البيض تيضاعف الحجم ديالو 3 ديال المرات حتى 4 ديال المرات. انا هنا ضفت عليه قشور حامض وعصير ديال نصف حامضه. هنا البنات انا غنغربل الدقيق، واخا راني ديجا مغربلاتو، ولكن غنعاود نغربلو غير باش نتفادى هذوك الكويرات ديال الدقيق اللي تيكونوا في الجينواز. هنا البنات غنبان لكم كنحرك بسرعه، غير في المونتاج البنات حاولت انني نزرب لا فيديو، مي هو راني كنحرك يعني غير بشويه. هنا البنات انا غادي ناخذ الصني اللي غندخلو للفران، غنقسم هاد الجينواز هادي على جوج. علاش؟ انا الصني عندي صغير، فما يمكنش ليا انني ندير فيه الجينواز كلها دفعه واحده، غتجيني غليظه بزاف وما نقدرش نقطع يعني على جوج المرات. ففضلت انني ندير بحال هكا، يعني ناخذ المول. المول البنات اللي خدمت به انايا هنايا القطر ديالو 20 سنتيمتر، وغندخلها الفران اللي ديجا راني مسخنته من قبل من الفوق ومن التحت. غياخد ليا هاد الجينواز هذا 14 دقيقه في الفران. والبنات كيف ما كنقول لكم كل وحده والفران ديالها. انا صراحه الفران عندي مجهد، فاخذت ليا 13 دقيقه 14 دقيقه كانت واجده. هذا هو الشكل ديال الجينواز ديالي هنايا بعد ما طابت. كيف ما كتلاحظوا البنات كتجي اسفنجيه. صراحه هاد الجينواز هذه كتجي هائله البنات، ننصحكم بها. انا غادي نخليها تبرد، وغادي ندخل الكميه اللي بقات عندي الفران. كمرحله ثانيه غادي ندوزو باش نحضروا الكريمه ديال الحامض اللي ديجا راني مشاركاها معاكم. غنحتاج فيها 3 ديال البيضات، كاس ديال السكر، كاس ديال عصير الحامض مخفف بالماء. انا درت نص كاس عصير ديال الحامض ونص كاس ماء، ورقه ديال الجيلاتين، ومعلقه كبيره ديال الزبده. هنا البنات الحامض ضروري ما انكم تخفوه بالماء. انا درت نص كاس عصير الحامض ونص كاس ماء ضروري، لانه غادي تجيكم يعني حامضه بزاف. هنا انا غناخذ كاسرونه غادي ندير فيها السكر، كاس ديال العنبه، 3 ديال البيضات، وكاس ديال عصير الحامض مخفف بالماء. هنا انا غنطربهم مزيان وغادي نردهم على النار. هنا البنات ملاحظه جد مهمه، تحرك نار مهيله وتحركوا يعني باستمرار، لانه هاد الكريمه هذه البيض كيتكتل، فضروري من التحريك البنات.
هنا بعد ما وجدت معي الكريمه ديال الحامض كتكون البنات بحال لا كريم باتيسير، نفس الشكل، يعني فوا كديروها كطيب كتعقد كتولي بحال كريم باتيسير. هنا انا غنضيف عليها معلقه ديال الزبده، وغادي نضيف عليها ورقه ديال الجيلاتين اللي راني من قبل مرطبتها في الماء، وغنحرك باش تذوب لي الزبده والجيلاتين، وغادي نردها في شي طبسيل اولا زلافه باش يبرد معايا بسرعه. هنا انا خديت الكريمه السائله، استعملت 3 ديال الكيسان، وخديت لاروم ديال السيترون. انا هنا ضفت راس معلقه. بالنسبه للبنات هنايا، بالنسبه لهاد الكريمه اللي انا استعملت فهي كريمه مسوسه. لكم حريه الاختيار انكم تخدموا بكريم كريم حلوه. انا صراحه كنتفادى شويه الحلاوه، فخدمت ديما كنخدم كريمه صراحه مسوسه. بالنسبه للناس اللي ما توفرش عندهم يعني كريمه بالسكر وتوفرت عندهم كريمه مسوسه، فبامكانكم انكم تزيدوها معلقه ديال سنيده. هنا البنات بعد ما طلعت الكريمه كيف ما العاده البنات الكريم كنطلعو انا ميمونطي. هنا برد معايا الكريم ديال السيترون بشكل كامل. ما تخدموش بها البنات وهو سخون لانه غيطيح لكم الكريم وغتخسر. هنا انا غناخد شويه من الكريم غنضيفو على الكريم سيترون، وغادي نحرك مزيان. في الاول غادي يبان لكم بحال خسر، ولكن ما تخافوش، مع التحريك المستمر غادي يولي يعني كريم متجانس. هنا البنات كيف ما كتلاحظوا يعني تخلط بالكامل وتجانس. هنا البنات انا غادي ناخد الكريمه وغنضيفها على الكريمه الاولى، وغنحرك الكل. هنا البنات انا خديت الاطار اللي غنمونطي فيه الحلوى، درتو على 22 وغلفته بلاستيك الغذائي. هنا البنات غنسقي الجينواز ديالي بالحليب، تقدروا انكم تسقيوها بالسيرو الا حبيتوا. غديروا 2 الكيسان ديال الماء مع كاس ديال السكر. انا كيف ما قلت لكم كنتفادى الحلاوه فسقيته بالحليب عادي، حليب بارد. هنا البنات انا غادي ندير الكريمه، وغادي نحاول انني نخبط، يعني ناخذ الصني ونخبط به سطح العمل باش الكريمه تهبط لي مع جنب وتجيني مفينيه، باش انا ما نقادهاش مازال من بعد، ولا نحاول انني نفينيها هكا. صراحه يعني كتجي الحلوه مقاده وكتفيني راسها براسها. هنا البنات انا غنسقي الطبقه الثانيه باش تعرفوا بلي الجينواز ديالكم ناجح 100%. ملي كتسقيوه كيتشرب ديك السقوه كامله. هنا انا غنضيف الكميه اللي بقات عندي ديال الكريم، وغادي نقادها وغنعاود نخبط بها سطح العمل باش الا كانوا فقاعه ديال الهواء في الجناب يطلعوا ويتقاد ليا ويولي السطح ديالو مستوي. هنا البنات انا غندخلها الكونجيلاتور المده ديال ليله كامله. هنا البنات في المرحله الاخيره غنحضر معكم الكلاصاج ديال الحامض. غنحتاج فيه كاس ديال الحليب بارد، عندي معلقه ديال 2 معالق ديال الناباج، معلقه ديال الجليكوز لاغون ديال السيترون، وجوج وراق ديال الجيلاتين، وغنحتاج 24 قطعه ديال الشوكولا.
هنا البنات في كاسرونه انا غادي ندير كاس ديال الحليب بارد، غادي ندير عليه 2 المعالق ديال ناباج ومعلقه كبيره ديال الجليكوز. هنا البنات انا غنرد الخليط فوق النار مع التحريك بالفوي، ولكن واحد الملاحظه جد مهمه، ما تغليوش الحليب اولا توصلوه لدرجه ديال الغليان لانه فيه الجليكوز وغادي يخسر معاكم. كيولي الحليب بحال الا ريب، فغير يبان لكم الجليكوز وناباج داب صافي طفيو عليه العافيه. هنا البنات بعد ما داب الجليكوز والناباج، هنا البنات انا طفت على العافيه. غنزيد الوراق ديال الجيلاتين 2 وغادي نضيف 24 قطعه ديال الشوكولاته. غنضيفهم واحد الحليب باقي سخون باش يذوبوا ليا. وهنا البنات العمليه دي كتبغي شويه ديال السرعه، لان كيف ما قلت لكم الحليب ما خصكمش توصلوه لدرجه الغليان باش ما يخسرش لكم لان فيه الجليكوز. فهنا فوا حسيت بهم يعني دابوا وسخن الحليب، فزولته من هنا لا مباشره ضفت عليه الشوكولات وضفت عليه الجيلاتين. هنا انا غنضيف لاروم ديال السيترون، فانا هنا درت نص معلقه صغيره. وغادي نصفي الكلاصاج ديالي. هنا البنات هاد الكلاصاج هذا تقدروا تستعملوا فيه النكهه ديال الفريز، القهوه، الشوكولات، يعني اللي حبيتو، يعني تنكوه باي نكهه بغيتيو. هنا البنات كيف ما كتلاحظوا معايا الكاطو كيجي يعني كيجي مفيني. هنا البنات انا خديت الطبسيل درته عليه كاس، او تقدروا ديروا كاس او زلافه. هنا البنات الكلاصاج برد يعني بشكل تام، تخليو الكلاصاج ديالكم تيبرد يعني بشكل تام، ما يبقاش سخون البنات، لانه الا سخون غيذوب لكم الكاطو ديالكم. انا هنا خليت الكلاصاج تبرد بشكل تام عاد باش خرجت الكاطو كلاصي ديالي من الفريكو وديموليتو من المول ومباشره درت عليه الكلاصاج. هاد العمليه كتساعدكم باش الكلاصاج يثبت فوق من الكاطو، لانه الكاطو كيكون مجمد، فكيسهل انكم تثبتوا عليه الكلاصاج. انا هنا البنات كيف ما العاده غادي نعاود نجمع الكلاصاج، نجمعو في سلافه ونصفيه ونعاود ندير طبقه ثانيه ديال الكلاصاج، وغادي ندخلو المجمد لمده ديال 3 ديال الدقائق حتى 4 ديال الدقائق، غير باش يثبت عليه الكلاصاج. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو ديالي. بالنسبه للتزيين فانا درت تزيين بسيط، زينت بالحامض وبحبيبات ديال الشوكولاته اللي لونتهم بالذهبي. كنتمنى وصفات اليوم تنال الاعجاب ديالكم، ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، والى الملتقى الى وصفه قادمه ان شاء الله.